انتهت المباراة بنتيجة تعادل الفريق الوطني أمام منتخب الكونغو الديمقراطية. مباراة كانت صعبة في ظروف مناخية أصعب. معنا نايف أكرد. نايف، مباراة لم تكن سهلة، من الصعب على أي منتخب في العالم على أنه يلعب في ظروف مناخية مماثلة وضد منتخب engagement physique exceptionnel اليوم اللي هو منتخب الكونغو الديمقراطية. حنا عارفين، كنا عارفين الماتش يكون صعيب. حاولنا ندربوا في نفس التوقيت ديال المباراه. شنقول لك، ماتش مع الجوج ما عرفتش، ما يمكنش تلعب في هذه الاجواء هذو، ولكن الحمد لله الدراري تقاتلوا، عطينا جهدنا، ما كتبش ناخذوا ثلاثة النقاط. حنا باقيين بالروح، باقي الماتش الثالث، ان شاء الله غنربحوه. والهدف كما كيقول وليد نمشيو match ب match، و plus important اليوم اننا ما خسرناش. في الاخر كان شوية ديال العياء، ما كنحاولوش نقلبوا على الاعذار، ولكن ما ديك la fraîcheur مشات لينا في الاخر ديال الماتش. dommage، كتلعب جزئيات صغار، ولكن الحمد لله، الحمد لله. كم رجال هذا درس.